السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لكل مناضلين الأشراف، تحية إلى كل مواطن مغربي، تحية إلى مستوى الوعي الذي يمكن أن نقول أنه ارتقى نسبيا بما كان في العلاقة مع ما كان سائدا في السابق. هذا الوعي اليوم الذي بدأ يتمظهر بشكل جلي على مستوى مجموعة من الحركات الاحتجاجية أو الحركات المطالبة بالحق. هذا أمر إيجابي جيد، لكن بالنسبة لي أنا شخصيا دون أي انتماء سأحاول أن أكون موضوعيا في هذا التدخل. يبدو لي أن المسألة اتخذت في البداية شكل الاحتجاج القائم على التقليد لما حصل في تونس ومصر. هذا أمر طبيعي باعتبار تقاطع على المستوى الاجتماعي، التقاطع على المستوى الثقافي، ثم التقاطع أيضا على المستوى السياسي، بحيث بالرغم ما يقال حول الاستثناء، حول المغرب بلد آمن، يمكن أن نعتبر أن هناك قفزة نوعية مقارنة بتونس ومصر، ولكن مع ذلك يبقى صميم واحد. يعني إذا كان هناك من تحول أو تحسن أو ما سميته القفزة النوعية، فهي في الحقيقة عبارة عن تحولات على مستوى الشكل وليس تحولات عميقة فيما يخص واقع الإنسان المغربي أو واقع السياسة في المغرب أو واقع الوجود في هذا الوطن. المداخلة ديالي باش ما تكونش مرتبطة بجميع القضايا عموما، لأنه الزمن والوقت لا يسمح، وبالتالي محاولة لعدم جعل القارئ أو المتلقي أو المستمع لهذا الفيديو يحس بالملل. دونك أنا غادي نحاول نحدد المداخلة ديالي في مسألة مهمة، بغيت نسميها، إلا سمحتوا لي، بغيت نسميها بتصحيح المسار. حركة 20 فبراير هي حركة جيدة، هذا أمر لا يمكن أن يجادل فيه أحد، بالرغم من المواصفات اللي نعتات بها على أنها مرتبطة بأشخاص ملحدين وكالين رمضان يا سيدي سويت، ولكن تتبقى هذه اعتبارات قدحية لا علاقة لها بالطموحات اللي تتهدف لها حركة 20 فبراير. والدليل على أنها احتضنت العديد من التيارات اللي أحيانا متناقضة إيديولوجيا، وهذا من جهة. من جهة ثانية، مسألة تصحيح المسار، هاد العنوان أو هاد الفكرة بغيت نربطها أساسا بحركة 20 فبراير وبالقواعد المفكرة أو التي تفكر والتي تدبر الأمور في هذه الحركة هذه. أريد أن أقول لهم احذروا جيدا، فالسياسة ماشي اندفاع، السياسة ماشي انفعال، السياسة هي تفكير في الذات، تفكير في مقومات التصور اللي تنحمله، ولكن أيضا تفكير في مقومات الواقع اللي احنا تنرفضوه أو اللي احنا تنرفضوا فيه بعض الحوايج وتنتمناو ولا تنهدفوا أننا نغيروا فيه أمور أخرى. وبالتالي فهنا خصنا نحاولوا نشوفوا المسألة بطريقة شمولية. وأنا تنقول ببساطة أن هناك حركات اليوم عندها تاريخ في المغرب، حاولت تشتغل تقمعات أو تحاصرات نظرا لتناقض مشروعها مع مشروع الحداثي اللي المفروض يمشي فيه المغرب، وفي نفس الوقت اللي شكلات واحد النوع من الخطر على الاستقرار نظرا للأفكار الرجعية صراحة،
والافكار يعني قديمه جدا التي لا تصلح لهذا الزمان ولا تصلح للانسان المغربي اليوم. هاد الناس هادو بتعدد بتعددهم وبتعدد توجهاتهم حاولوا يقتحموا بهذه العباره حركه 20 فبراير، ويركبوا على مجموعه من الشعارات، وياخذوا واحد الغطاء باش ربما يمارسوا نوع من الضغط ويحققوا الامور اللي ما قدروش يحققوها وهما بوحدهم، كجماعات او كتيارات او كحركات او كلوبيات ضغط او لست ادري. واليوم بغاو يركبوا على 20 فبراير. انا تنقول 20 فبراير فيها ناس شرفاء على الاقل على المستوى السياسي او على المستوى التصور ومفهوم المسؤوليه، بغض النظر على خصوصياتهم واشخاصهم. ما تيهمنيش انا نهائيا انه يكون تياكل رمضان ولا يكون من عبادات الشيطان ولا يكون اللي بغى يكون، هذا امور خاصه به قناعه تخصو. ولكن تيبقى الخطاب المشترك، الارضيه المشتركه ديال جميع العناصر اللي تتناضل من داخل حركه 20 فبراير خصو يكون خطاب واضح وعنده استراتيجيات. وبالتالي انا تيبان لي الا كانت حركه 20 فبراير اليوم تزوجات بمجموعه من الناس والتيارات اللي هي تتناقض ايديولوجيا مع المسار اللي خصها تمشي فيه حركه 20 فبراير، فانا تنفضل انهم يغيروا هذا الاسم ويدخلوا باسماء واضحه بدون ما يتخبعوا وراء شباب اللي كل هدفهم هو انهم يشوفوا ولادهم متطوره كما تيشوفوها في مجتمعات اخرى، ولا تواصلوا مع ناس اخرين في مجتمعات اخرى تيشوفوا الاشكال اللي رقات لها الوضعيات السياسيه والاجتماعيه والاقتصاديه ديال المواطنين في بلدان متقدمه وديمقراطيه. اذا يا اما الحركه تعيد ترتيب اوراقها من جديد وتجلس مع راسها مزيان وتفكر بوضوح وبجرأة وتعلن على انها حركه ها هي المسارات اللي بغات تمشي فيها، ماشي المطالبه بالحقوق هكا تنطالبوا بالحقوق، ماشي رفض تعديل الدستور او رفض اللجنه المكلفه بتعديل الدستور هكا. اعطيونا مقترحات، ولكن انت الا بغيتي نعيط لك كحركه او ننزل للشارع فخصني ننزل للشارع ماشي كافراد، لان حنا مجتمع كاطارات او كاحزاب او كنقابات او كاطارات منظمه تدخل في اطار مفهوم الدوله والمؤسسات ديال الدوله، لان هذا هو المخاطب الرسمي الممثل. الا بغينا بالرغم من ان الناس تيقول الاحزاب وكذا وكذا ما تتمثلش والنقابات ما تتمثلش، ولكن تيبقى السؤال هو علاش هي كاينه الا ما كانتش تمثل؟ كاينه لان احنا ماشي فقط رفضنا ندخلوا فيها او رفضنا نشاركوا فيها او رفضناها بشكل او باخر، ولكن احنا رفضنا وفي نفس الوقت بقينا باسيف ما تنديروا والو. اذا حركه 20 فبراير تعلن نفسها تقول لنا شنو بغات، شنو هو الخط الايديولوجي ديالها يكون واضح، واش يتوافق بعدا مع المسارات العلميه والعقليه والتاريخيه اللي خص يمشي فيها المغرب، او الا كان عندها شي تصورات غريبه جدا اللي غادي تردنا القرون المعفين، فهذا تيبقى هذا السؤال مطروح وتيخص يتوضح باش حنا ننخرطوا او ناخذوا موقف. دابا حنا كاشخاص تنقول كاشخاص تصعب علينا اننا نعطيو موقف من الحركه اللي هو ايجابي في هذه المرحله على الاقل. في البدايه نعم، ولكن الان تصعب اننا نقولوا بان المسار ديال الحركه هو ايجابي، لانه اللي تلاحظوا في الواقع هو مناقض تماما للمساله اللي خصها تكون. دونك تنتمنى ان حركه 20 فبراير، وهذا اخر كلمه بلا ما نطول نحاول نختصر بسرعه، نتمنى ان حركه 20 فبراير الناس اللي تيفكروا فيها يوضحوا لنا الرؤيه ويعلنوا على الافكار على الاقل او المرجعيات اللي تينطلقوا منها، وإلا ما قدروش فممكن ببساطه نعتبروهم اشخاص، نعتبروها رابطه ديال لي جيتون، سون دي جيتون دي زانارشيست. دونك باش غيكونوا دي زانارشيست في مجتمع اللي هو غادي في مسار المؤسسات فهذا متناقض، هذا غيردنا اللور. دونك فو با تيتر انارشيست، فو افوار اون كونسيبسيون واضحه باش نواجه بها الناس، نواجه بها الخطاب الرسمي، نواجه بها المؤسسات اللي كاينه، ونعطي وتكون عندي مشروعيه. انا ذاك الا تكلمنا على العنف ديال الدوله الغير المبرر والغير المشروع غيكون من حقنا نتكلموا عليه
وبشكل مسؤول. اما باش غادي نبقى نقولوا نعلن تضامننا لا مشروط مع الحركه او خطابات من هذا النوع، هذه مساله ربما جاوزناها، او حتى لما تجاوزناها كاملين. كاين ناس في هذه البلاد هذه اللي عندهم اراء مختلفه واللي تشوف الامور بطريقه مختلفه، خصنا نسمعوا لهم وخصنا نعرفوهم، خصهم يتوضحوا بشكل صريح. وباركوا علينا من هاد لي فيديو ديال السبان وانا غادي نخرج ونحارب حركه 20 فبراير وغادي نهجم، وإلا بغى اللي الاخ من مكناس اللي جالس يهدد في حركه 20 فبراير. هذا مساله غريبه جدا. تكون عندنا شي جوج الجرأة نكونوا تكون عندنا بعد اخلاق، وتكون عندنا اليات ديال الحوار، تكون عندنا اخلاق ونحترموا الغير بالرغم من ان تنتناقضوا معاه، ولكن نحترموه لانه هذاك موقف عنده. دونك هو عدوي على مستوى سياسي او ايديولوجي، ولكن تيبقى في نهايه المطاف شريك ليا في المجتمع اللي تنعيش فيه، وخصني نتعامل معاه باش الا كنت تدعي الديمقراطيه نكون ديمقراطي في السلوك نقبل الناس الاخرين، وفي نفس الوقت نقبلهم، ماشي ندوب معاهم، نقبلهم، نامن بالاختلاف، نعم نقبل الافكار ديالهم. وفي نهايه المطاف ملي غادي نرجعوا للارضيه ديال اليات انتخاب، فهنا غادي يبان الانسان اللي عنده قوه، والانسان اللي عنده مشروع واضح وراه غيتبعوه الناس. اليوم بركوا علينا ما نعتبروا المغاربه مكلخين، بركوا علينا ما نعتبروا المغاربه ما تيعرفوش، بركه ما نعتبروا المغاربه بغاو غير الخبز. فاليوم المغاربه بغاو يساهموا، بغاو يشاركوا بشكل فعلي في الحياه السياسيه وفي تدبير الشؤون العامه، شؤون الاخرين. دونك هذا حقهم. المرحله اللي وصلنا لها مرحله تاريخيه مهمه، قرن 21، تحولات كبيره وقعت في العالم، خصنا نتحولوا حتى حنا. وباركوا علينا ثاني اصحاب الخطاب الرسمي والصحافه اللي تتصفق الاجهزه، باركوا علينا بهذه المساله ديال الاستثناء. فاحنا الاستثناء الا بغينا ايجابي، احنا هما الواعرين في العالم، تنفكروا مزيان، احنا هما المطورين. بغيناه في السياسه، احنا هما اللي عندنا ديمقراطيه سبيسيال ما كايناش سورتير، كاينه غير في المغرب. استثناء في الفولكلور، استثناء في التناقضات. هذا غريب، يعني ما كاينش استثناء. منطق التاريخ واضح، كاين اليات باش يعيش الانسان. عرف هذا التاريخ وتتطور، وحنا تلقاو راسنا شادين من جميع المراحل ديال التطور التاريخي. من كل مرحله تنشدوا شويه، وحنا مجتمع فسيفسائي، سياسيا اجتماعيا اخلاقيا قيميا، فسيفسائي. اذا هذا الفسيفساء الا ما تطرحتش بشكل منظم راه غادي تعطينا صوره عشوائيه وصوره ممله، ولكن الا كانت متناغمه وقويه دونك اظن انها غادي تعطينا صوره واضحه وتعطي جماليه. وانا ذاك نقدر نقولوا المغرب اجمل بلد في العالم، ماشي فقط ما يهيأ لاشخاص قله على حساب اشخاص كثره، بل بلد جميل او اجمل بلد في العالم، لانه فعلا عنده خصوصيات، وانه نجح ينسج ما بين هذه التناقضات وينسج ما بين هذه الاختلافات، ويشكل واحد الارضيه اللي كلشي تيتوافق عليها. وشنو الغايه حنا كاع من هذه الحياه هذه الا ما عشناش منظمين؟ العقل غادي يحاسبنا. فوالا، الخطاب تظن انه واضح. نتمنى ان الحركه تستمع ليه بجديه، وتنتمنى ايضا من لي كومونتاتور انهم يكونوا شي شويه في المستوى ويديروا دي كومونتير اللي تيغنيو النقاش او تيغنيو لي فيديو، ماشي دي كومونتير اللي شي تيسب شي. نو، فوالا. انا كما كنت تنقول دائما، امنيتي ان يتغير وطني وان تنتهي الجاهليه. هذه هي الامنيه اللي كانت عندي دائما، ان يتغير وطني، ان يتغير بطبيعه الحال الى الاحسن، وان تنتهي الجاهليه، بمعنى ان يتحضر الانسان ماشي فقط في المغرب ولكن الانسان بشكل عام. هذه امنيه كونيه، امنيه في الافق، ولكن مع المرحله اللي نعيشوها امنيتي ان المغرب يعرف استقرار، ويعرف استقرار هادئ. وإلا بغينا نكونوا اكسبسيونيل في العالم وفي التاريخ، فننجزوا ثوره حقيقيه، ثوره في التربيه، ثوره في الاخلاق، ثوره في الانسان. هذه هي الثوره اللي خصنا ننجزوها، وتكون نموذجيه بتوافق الجميع. وبارك علينا من الهرابه والعصا
راه الانسان هذه قرون باش خرجوا الناس من حالة الطبيعة وحنا باقيين فيها نتدابز كالحمير. شكرا لكم، والى فرصة اخرى ان شاء الله.